هلا جمهور العالمي. طبعا اليوم جاي افرفر ومشتهي الكباب، بس دخلت للمول وبصراحه شفت منتوجات عراقيه. طبعا كباب مال لحم وكباب مال دجاج. انا بصراحه بس ردت كباب مال لحم وكباب مال دجاج، بس شفت وياها كبه وهاي السمبوسه. هسه راح نفتحهم ونجربهم نسويها ان شاء الله. قلت معليش اروح ادوخ نفسي واروح احلج الدجاج واحلج لي ما ادري شنو واجيب لي لحم واشويه واشغل مقل، بس يبو شنو والله العظيم بالي الشاشه طوال. المهم هذا شنو؟ كباب مع اللحم. بس شلون الطريقه هاي؟ انا بصراحه هيك صرت اجرب شغله مختلفه. بس هذا شنو هالشيء هذا؟ خاطر الله اول مره اشوف هيك لحم. انتم ايش تنصحون؟ اول شيء هذه كلها منتوجات عراقيه، واني بصراحه دائما احب اجرب المنتوجات العراقيه اكمل. هذا همينه على الدجاج. خلينا نشوف كباب الدجاج شلون. همينه صغار. كباب اول مره اشوف هيك كباب. اول مره اشوف هيك كباب. خليني افتح لكم هذا كباب الدجاج. شوفوا لي هيك. احنا بصراحه ما مجربين هذا الشيء. هاي السمبوسه. السمبوسه هيك معروفه، بس همينه لازم نشوفها يعني. ويلي هاي مبينه طيبه، بس هسه اكيد راح كلهم نقليهم. الكبه هذا راح اجربه واشوف اعطيكم رايي، وانتم راح تشوفون مالت البيت اطيب الا هذا. بس بصراحه دائما المنتوجات العراقيه في سوالف يعني ما يحتاج. رقم واحد هسه راح هذول كلياتهم نقليهم ونرتبهم ونبلش سويه ونشوف الطعمه. صلوا على الحبيب محمد وآل محمد وخلينا نشوف. حولناها من الكراتين على القلي وجهزناها كامل. شوفوا الترتيب والنظام. بس هسه بقت على الطعمه. شو تحبون نجرب اول شيء؟ كباب مال لحم لو كباب مال دجاج الكبه لو سموسه؟ انا اقول خلينا ندهن الحنجره اول شيء نشوفها تندهن لو لا. كباب مالت اللحم. شوفوا القطع الصغيره شلون سوينا. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا تندهن، هذا هيجي لازم ثلاثة حتى نعرف تندهن ولا لا. هذا واحد. الطعم مالتهم زين. هسه طبعا مو راح يصير مثل على الفحم وشوي وطبخ وهاي السوالف، لا، بس الطعم مرتب. هذا كباب مال الدجاج. شوفوا لي الداخل مالته. انتم شنو رايكم بهاي السوالف؟ بشغلات مال اكتبوا لنا بالتعليقات. كباب مال الدجاج طعمتهم اثنيناتهم تجنن. بس شنو؟ انا راح اعطيكم شيء صحيح، مو مثل ما تشويه على الحطب. لا. هلا بالكبه شوفوني شلون شيء نازك حلو مرتب. والله العظيم عشت يمكم على هذا الشغل. حيل شغله عجبتني. هذا اهم شيء هيك. شوف حتى تشتهي تاكلها. خلينا نشوف الحشوه مالتها. الحشوه زينه. شوفوا الحشوه موجود الفوكس. هذا اللحم اللي بداخله. بسم الله. هم زين ولكن بهارات شويه مكثرين البهارات بالحشوه. خرزيه. هاي السمبوسه. الحشوه مالت السمبوسه. خلينا نشوف البهارات اللي بداخله والطعمه. شوفوا هذا اللحم اللي بالداخل. هذه كلها موجوده بالمول.
طيب. حلو زين. بس هذا وهذا بصراحة يقدم شغل أكثر، طعمه طيبة ومرتبة. بس أنا أشوف يعني الكباب مال اللحم بالأخص إذا يسمى كباب لحم أسوي شيء يعني بغير طريقة أنظم، صح؟ فأنتوا اكتبوا لنا بالتعليقات شنو رأيكم بهذا وهذا هيك النظام. هذا على الأقل كباب مال دجاج شوية ها زين، بس هذولا درجة أولى. طيبات. معقولة هذا كله يكون دجاج؟ انتو شو تقولون؟ أنا أشوف مخلين بغير شغلة، يعني مو صافي دجاج، بس والله طعمه طيبة، وأسعار جدا مناسبة. احنا شو الكبة؟ احنا بنسوي هيج كبرة تاكلها في اثنين تنفجر. يا زين. الحمد لله. اكتبوا لي بالتعليقات إذا تحبون نجرب منتجات يعني مختلفة، اللي تكتبوا بالتعليقات راح نسوي إن شاء الله. والله شغلة حلوة، يعني إذا أنت عندك فطار مستعجل وتريد لك هيك أكلات مرتبة، مثلا تخليها بنص أكلات اللي أنت تسويها بالبيت، تجيب لك على كرتونين وهذول على طبق يصير شيء مرتب ونظامي. وشوف لي الترتيب اللي عندهم، والله شيء مرتب. بس ملاحظة البهارات اللي بداخل هاي شوية زايدة. تجربة حلوة بصراحة، استمتعت فيها. تحياتنا لكم وربي يحفظكم ويسلمكم. مثل ما قلت لكم تحياتنا للايادي اللي اشتغلت هذا الشغل شيء مرتب والله العظيم. بس مثل ما قلت لكم انطيتكم هذا يراد له شغل بعد احسن، يعني
على الشكل انظم، طعمتها مرتبه طيبه، وهذا بهارات شويه زايده، وهذا ايش اقول لكم؟ يعني هو لازم يصير شيء، قد ما تقدرون ارتب بالشغل اكثر. هذولا فول بهارات شويه زايده، وهذا مثل ما قلت لكم نظام الشكل مالته. وعاش دينكم، الله يحفظكم ويرزقكم ان شاء الله. مثل ما قلت لكم اي منتج تشوفوه مرتب وحلو اكتبوا لي اياه بالتعليقات، خلينا نجربه ان شاء الله اسويه. اموت عليكم، باي باي.